ودعمتني، وصرت بفضل الله وفضلهم. هذا اللي عندي. مال العب جولة وامور جولة بعيد عنها، بعيد عن اجواها الضاربة ليك. محمد، انت من يا محافظه؟ انا كربلاء طويريج. محبوب، هذا يكفيني. yes، no haft. احبتي، اشكركم. الحساب مالي عليه تحذير، قسم بالله، واول مرة اطلع بال live واحكي هيك حكي، اقول الحساب مالتي عليه تحذير وما اعرف شلون يروح التحذير، فاللي يعرف شلون يروح التحذير خليه يساعدني. اشكركم. الشايب الحب، امير السعدي، حج علي، حمزة الخالدي، انس عبد الله، ابان ناهي، علي هاشم الكعبي، الموالي، جمال محمد، سيد جعفر، يوسف، حسبي الله، مصطفى الحلفي، حمزة المهداوي. أشكركم أحبتي، فدوى أروح لكم. هذا يكفيني. التركماني، جزيل الشكر. الشيخ سارة، محمد أيمن، حروف إنجليزية، تستاهل أنت حبيبي كل التوفيق. يكفيني هذا الكلام، قسم بالله يكفيني هيك دعوات، يكفيني هيك احترام. أبو شمس، وعليكم السلام. حسين، روان، علي القرعاوي، يوسف، مهدي، ربي يوفقك. فضولي، الله لهذه الدعوات، الله الله يا هالناس، فدوى روح لكم. أشكركم لتغيير نظرتكم بي، أشكركم. كثير من الأخوة كانت لهم نظرة بي سلبية أو كانت لهم نظرة بي مو حلوة، والآن تغيرت نظرتهم وافتهمونا وافتهموا محتواي. جزيل الشكر منكم. أسأل الله أن يحفظكم أنتم وعوائلكم. أسأل الله أن يمن عليكم بالصحة والعافية أنتم وعوائلكم. وكثير من الأخوة اللي ضاجوا، أقول لك ما راح تقدم شيء، أنت تريد وأنا أريد، والله يفعل ما يريد. ادعي لي بالتوفيق حتى الله سبحانه وتعالى يوفقك. ادعي لكل إنسان بالتوفيق. أطلب من أخوتي وأحبابي وكل شخص حبني وشاف مقطع علي وحباني بهذا المقطع أن يشوف لي هاي سالفة تحذير الحساب، ليش؟ بسبب الإبلاغات لو بسبب شنو الحساب مالي عليه تحذير؟ أطلب الدعم من عندكم. زهرة، سيف، ليث، نظوري.